النهاردة هنتكلم عن السعال الديكي. السعال الديكي هو مرض معدي تسببه بكتيريا اسمها بورديتيلا. البورديتيلا دي بتسبب السعال حاد جدا ويسمى بالنوبة، ويواجه الشخص صعوبة في التنفس، وعندما يصبح أخيرا قادر على التنفس بيدخل الهواء من خلال ممرات هوائية مغلقة بشكل جزئي، وبذلك يصدر صوت شهقة، والتي بسببها يسمى السعال الديكي، أو ليه اسم آخر اسمه الشهوب. البورديتيلا بورتاسس ده اللي هي البكتيريا المسببة للسعال الديكي هي سالبة الموجب، يعني جرام نيجاتيف كوكاي. بتظهر بشكل عصا قصيرة وردية اللون في الصبغة، صبغة جرام يعني، وتنتقل من شخص لآخر عن طريق العطس أو السعال. عندما تكون آلاف البكتيريا تملأ القطرات تنتشر في حوالي ثواني، وحوالي مترين، بتنتقل في مساحة مترين، وهذه القطرات يمكن تحط في أفواه أو أنوف الأشخاص المقربين للمريض، ويتم استنشاق مباشرة أو يتم الاستنشاق مباشرة عبر الرئتين. البكتيريا أيضا لها طريقة أنها ممكن تعيش عدة أيام على الأسطح الجاف. البورديتيلا ديت البورديتيلا بتسبب السعال الديكي. بتعمل سمومها وهي عبارة عن بروتينات، بتفرز نوع من السموم، بروتينات تساعد البكتيريا على الالتصاق وتدمير خلايا الجهاز التنفسي. والبروتينات السموم اللي بتفرزها 3: فيلامنتينز، هيماجلافينين، وبيرتاكتين، أجليفيتينين. 3 أنواع من السموم بتفرزها البكتيريا بتاعة البكتيريا المسؤولة عن السعال الديكي. جميع هذه البكتيريا بتساعد على تثبيت الجرثومة. البورديتيلا دهيت بتعمل تثبيت الجرثومة في النسيج، والتي تبقي فترة العدوى. بعدها هناك سامة الخلوية ويوازي الأهداب، وهو عبارة عن بروزات قصيرة الشعب موجودة على خلايا النسيج، وبالتالي لا يستطيع التحرك إلى الخلف أو الأمام. الوظيفة الطبيعية لهذه الأهداب هي إزالة المخاط أو البكتيريا العالقة في المخاط، ولذلك توازي الأهداب ويسمح للشهوب يظل ملتصق بشدة على سطح الجهاز التنفسي. وهذا أيضا يعني أن المخاط يبدأ في التراكم، وينعكس السعال على حالة السعال الحاد لينظف المجاري الهوائية التنفسية، ويبدأ تصاعد نوبات السعال. هناك سم آخر وهو سم الشهوب، يجعل الشهوب ملتصق على سطح، كما أنه يسبب زيادة في التيليمفوسايتس أو الخلايا الليمفاوية، فيؤدي إلى ارتفاع نسبة الخلايا التيليمفوسايت. عدوى السعال الديكي تبدأ في فترة الحضانة، وهي عبارة عن الوقت بين دخول البكتيريا للجسم وبين ظهور الأعراض، وغالبا ما تستمر خلال أسبوع.
وخلال هذا الوقت تكون البكتيريا قادرة على البروتيلا موجودة في القصبة الهوائية، وبتسمى الكاتارال ستيج. يبقى عندنا كاتارال ستيج أو عدوى اللي هي مرحلة الالتهاب. المرحلة الثانية اسمها الباروكسيزم أو مرحلة النوبة. مرحلة النوبة دي بيبقى البكتيريا، وبعد ذلك تأتي مرحلة النوبة واللي بيستمر من أسبوع ل6 أسابيع. دي مرحلة النوبة. بالرغم من أن جهاز المناعة يقاتل ويزيل جراثيم البروتيلا خلال هذه المرحلة، في الأعراض بتستمر. ليه بقى؟ لأن بسبب نشاط البكتيريا في الماضي عندما كانت حية وقوية، فالتأثير بتاعها بيستمر. ولذلك مرحلة النوبة بتبقى مرحلة برضو في أعراض، ولكن البكتيريا بتبقى هدت شوية. يبقى احنا عندنا مرحلة الالتهاب اللي هي الكاتارال ستيج، دي أول مرحلة، ومرحلة النوبة. مرحلة النوبة وأكثر الأعراض عندما يحصل الشخص على النوبة، وكأنها رشاش انفجر كده. تبص تلاقي نوبات متقطعة غير متقطعة من السعال، يتبعها شهقة وتأتي من الهواء المنحدر من المزمار. مرحلة بعد كده المرحلة النقاهة، وبتستمر من 2 ل3 أسابيع. بيحصل هدوء في نوبات السعال، وصوت الشهقة بيختفي، وتعافي المجارة التنفسية. التشخيص بتاع السعال الديكي، من الأفضل تشخيص السعال الديكي في مرحلة الالتهاب اللي هي الكاتارال ستيج، بسبب أن المضادات الحيوية تستطيع تقتل البكتيريا وتقلل الضرر. كل ما شخصناه في مرحلة البكتيريا المضاد الحيوي يجيب نتيجة. طرق أخرى لمعرفة البكتيريا عن طريق أخذ مسحة من الأنف أو الحلق، ويتم زرع البكتيريا في مزرعة، وبنشوف الدي ان ايه للبكتيريا، وأيضا عند تفاعل سلسلة البوليميريز. خيار آخر هو استخدام الفلوريسنت. بيوضح يفحص مباشرة الأجسام المضادة واللي بتميز جرثومة البروتيلا. وخيار آخر هو أمصال السعال الديك. الأمصال بقى البرتصص فاكسين بقى واحد من أهم المتنبئات لحدوث المرض، وخاصة في الأطفال الصغار، وهو درجة الليمفاويات. بيشوف نسبة الليمفوسايتس. ولحسن الحظ الأجسام المضادة للسعال الديكي هي طريق رائع أو لتشخيص المرض أو لتقليل الأعراض. في عندنا السعال بتاع السعال الديكي بيعطى جزء من لقاح الدي تي اي بي. الدي تي بي اي دوت هو البكتيريا مع التيتانوس مع السعال الديكي، وهو فعال بنسبة 90% في الحماية من السعال الديكي. ولذلك ينتشر السعال فقط في البلدان اللي ما فيهاش الفاكسين ده أو اللقاح، وفي المجتمعات اللي ما بتاخدش لقاح أصلا، اللي عندها نسبة عالية من عدم أخذ اللقاح. العلاج الرئيسي للسعال الديكي هي مضادات الماكرولايدز، مضادات حيوية اسمها الماكرولايدز زي الازيثرومايسين، ويمكن استخدامه عندما تكون البكتيريا ما زالت حية في مرحلة الكاتارال ستيج اللي هي مرحلة الالتهاب، أو بداية مرحلة النوبة. أيضا من المهم أن يمنع انتشار وانتقال المرض إلى الأفراد الآخرين، وخاصة الأطفال الصغار وذوي المناعة الضعيفة المنخفضة، وذلك عن طريق عزل الشخص المصاب وإعطاء مضادات حيوية وقائية لجميع أفراد العيلة المحتكة بالمريض. والأطفال الصغار أقل من سنة غالبا ما يتم هذه الحالة، لأن مناعتهم ضعيفة وجهازهم المناعة ما بيبقاش اكتمل، وبالتالي بيعرضوا للخطر والموت. النساء الحوامل يفضل لهم
أخذ اللقاح السعال الديكي في السيرت ترايمستر في الفصل الثالث من الحمل، لأن جهاز المناعة في الحالة ده بيعمل أجسام مضادة تعبر المشيمة للطفل وبيدي مناعة للطفل شهور بعد الولادة. ده ملخص للي سبق في الفيديو زي ما احنا شايفين اهوت ملخص. وأرجو انه يعجبكم الفيديو وتشتركوا في القناة، ارجوكم اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.